السلام خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ونهار جديد. اليوم جيت معكم الفيديو ديال الحوت مع السرده. ها هي معظم الناس ما كتعجبهمش، قليل اللي كياكلوها، وانا جبت لكم واحد الطريقة انا كنقليها لوليداتي وكتعجبهم الصراحة، وبغيت نشارك معكم الطريقة كيفاش غادي ندير لها، وبغيت نتوما توليو ديروها لوليداتكم ان شاء الله وتعجبهم. هذا عندي هنا كيلو ديال السرده وغادي نقليها، غادي ندير لها الهريسه وغادي نعمل لها الابزار والربيع والتوابل كاملة. نتوما خوتي معايا غادي نديرها وغادي نصايبها وغنوريها معكم ان شاء الله، وكنتمنى تعجبكم الطريقة ديالي وتوليو ديروها ان شاء الله. هانتوما معايا. هانتوما خوتي انا درت السرده ديالي، حيدت لها الشوكة، حيدت لها الراس وحيدت لها المصارن، ها هي ولات بحال هكذا. هكا الطريقة كتجي مزيونه. وهنايا غنعمل الدور ها هو، وغندير حتى السحطار اخوتي. هنا عندي شوية د الربيع، هانتوما خوتي ها هو الربيع ديالنا. هذا القزبور درته هنايا قطعته حيت غيد وحده اخوتي، غير سمحولي. وعندي هنايا الفلفله حمراء والملح والابزار والكيمون، وعندي هنايا شوية ديال السحطار، ها هو شوية ديال السحطار غادي نديرو مع الربيع هنايا نتوما. وغادي نعمل شوية ديال الزيت. انا غادي نشارك معكم الحوت. هانتوما الشرموله ها هما عندي العطريه كاملة هي شوها، ها هي خوتي العطريه ديالنا كاملة حطيناها هنايا. وها هو الحوت ديالنا، ها هو عندي معدل بهذه الطريقة هذه، ها هي شفتوها. بغيت نشارك معكم السرده حيت اغلبية الناس ما كيجيبوهاش، وهي مزيانه لفقر الدم اخوتي، مزيانه للوليدات هكايا. وملي كتولي ديري فيها، يعني كديري فيها السحطار وديري فيها الربيع وتشرمليها، كيوليو الولاد الصغار ياكلوها ومقليه وكتجي مزيونه. ونتمنى الاخوات تعجبهم الطريقة ديالي، وكل واحد راه كيعرف اخوتي كيفاش يدير الطريقة ديالو، ولكن حنا كنستافدوا مع بعضياتنا، ونتمنى تعجبكم. هانتوما اخوتي، واللي عنده السودانية يزيدها، اللي عنده السودانية، اللي عنده السودانية وبغى يزيدها الحرور يزيدها. غنعمل شوية ديال الزيت هنايا، ماشي بزاف لان حنا غادي نقليوهم في الزيت، غير بغيت باش هادشي يعني ايوا كنشدوهم. انا ما كنديرش الحار، درت الابزار بركة عليا بحال هكذا. هانتوما غادي تشوفوا غير يد وحده لان عندي شي كيفاش نعمل اخوتي خواتاتي. ايوا فيديو جديد ونهار جديد مع اسراء الجوهرة. نتمنى منكم ديروا اللايكات وال partage وتشاركونا في هذا الفيديو، الاخوات يتعاونوا معنا ويبارطاجيو لنا الفيديو ويعجبكم الفيديو. نتمنى يعجبكم الفيديو وديروا لنا ال partage، واللي ما مشاركش في القناة يولي يشارك. هانتوما وحنايا معاكم مع الاخوات ومردوده لاي واحد، والله يسهل على اي واحد. هانتوما كيفاش كديروها هكا. وحتى الطواجن راه كتجيبيهم مزيونه اخوتي. وكاين اللي غيقول لي مليكات وعمل، انا خوتي كنعرف نخدم بيدي، ما كيعجبنيش ندير ليكات لان ما كنعرفش نخدم بيهم. وكنبقاو نستمروا بهذه الطريقة هذه. ها هي كيفاش كتجي، كيجيو مشرملين وشرملوهم مزيان. دابا انا قابطه التليفون بواحد اليد وكسكن هذيك واحد اليد، داكشي ما عنديش، وكنبقى ندير هادو كاملين. وها نتوما معايا حتى نكمل خوتي. غير شرملتهم ها هما مشرملين، وبغيتي تخليوهم واحد ربع ساعة، خليهم لما تدخل فيهم الشرموله. طيب انا غادي نقلي معكم غير الحويتات ديالي وغادي نشاركهم معكم اخوتي. الفيديو بسيط ونهار، يعني اي حاجة اللي الانسان دارها في دارو يشاركها، حاجة بسيطة. ها هي. وهذا عندي هنا الطويجن ديالي درتو في الحوت، ولكن درت له غير جويجات هنايا. ها هو بطاطا حلوة، ها نتوما بطاطا حلوة، وغادي نقلي الحوت. انت خوتي غير بطاطا حلوة وجوج حويتات، لان ولادي ما كياكلوليش الحوت طايب. عملت غير جويجات الرويحه وصافي. وهنايا ها هو غنقلي معكم الحوت ديالي ونشاركو وندير فيديو ديالي. ايوا صافي، ها نتوما ها هو. ايوا نتمنى يكون نهار جديد وخوتي خواتاتي يعجبهم الفيديو ديالي باش ما كتب الله، وكل نهار والنهار ديالو، كل نهار ورزقو. ها نتوما الحويتات ديالي كنت كنشرملهم، خليتهم واحد ربع ساعة في الشرموله. ايوا نكمل معاكم انتم اخوات. شكرا لكم، شكرا على ال partage، وشكرا على الفيديوهات، وشكرا للاخوات كاملين. انتم واخا حاجة بسيطة نشاركوها مع الاخوات. الله اخوتي، شو ملي كدير لهم السحطار وكيبداو يطيبوا وبالشرموله كتجي فيهم واحد الريحة غزاله ما تشبعش منه، فهمتي؟ كتجي فيهم واحد الريحة غزاله ما تشبعوش منه. ايوا ها هما الحوتات ديالي اخوتي خواتاتي، ها هما. عرفتي واحد الريحة طالعه منه، يا سلام يا سلام. خليهم يتقلاو مزيان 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 مزيان. ها نتوما اللي ما كياكلوش وليداتو الحوت ندير لهم بهاد الطريقة وتشوفوا الحوت فاش ياكلوه ولا ما ياكلوهوش. ها نتوما يا الحبايب ديالي، ها نتوما. هانتوما بديت كنقلبهم. هادي واقع شوف باقي بديت تشوفوها باقا عضوها، لانهم خصهم يتحمروا مزيان بحال هاد الشكل هذا محمرين كيجيو مزيانين. ما تحرقوهمش، حاولوا ما تحرقوهمش، الحراق ما تحرقوهمش. الحوت الطريين كيكونوا مزيانين. هانتوما شحال باقيين هنايا، ها هما باقيين هادو غادي نديرو صافي. وها نتوما معنا، نتوما خوتي قلت معكم الحوت ديالي جا مزيان بالصحة والراحة، ونتمنى الاخوات يعجبهم الطريقة ديالي. فيديو بسيط، نتمنى منكم يعجبكم فيديو، نتمنى منكم مشاركة واللايكات وال partage. ها هو خوتي انا بغيت غير نشارك معكم الحويتات ديالي كيفاش جاو بالصحة والراحة.